السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصاري. بنتعلم مع بعض شغل الكروشيه من أول الغرزة وعقد البداية لغاية مفارش، ملابس، كل أنواع الكروشيه. كمان بنتعلم مع بعض في فيديوهات قليلة شوية بس ماشي الحال، هنزودها ان شاء الله، ازاي ندمج كروشيه مع الخرز ونعمل اشكال جميلة جدا منها زي الاكسسوارات وغيرها. كمان هنتعلم ان شاء الله في فترة مقبلة، يعني قدام شوية، خطة كده متقدمة شوية، تطريز، تريكو، اكسسوارات بالكروشيه طبعا زيادة، وخرز بإذن الله. كل انواع تطريز اليدوي بإذن الله هنتعلمها مع بعض، والشغل اليدوي. كان في سؤال بنسأله كل حلقة طبعا، واحنا بنشتغل مع بعض في المفارش او بنشتغل في اي شغل، بنعمل سؤال. من اول رمضان 2025 بدأنا في الموضوع ده، والاستجابة قليلة بس تمام. نتعلم مع بعض، حتى لو انتوا تعرفوا المعلومة هيسعدني جدا تفاعلكم معايا طبعا. كان في سؤال اللي فات بيقول ما عدد أسماء الله الحسنى، والإجابة كانت 99 اسما. سؤال حلقة النهاردة: ما هي أسماء سورة الفاتحة؟ ما هي أسماء سورة الفاتحة؟ تمام. هنبدأ مع بعض، وبداية طبعا آه غرزة البداية بالشكل ده. الإبرة 1.8، والخيط خيط رفيع، خيط تطريز أصلا هو المفروض. هنتعلم مع بعض. سوري، هقول لكم المفرش النهارده بتفاصيله، وهنتعلم كمان نعرف ازاي وزن الخيط وكميه الخيط المستخدمه طبعا، طول قطر المفرش، لان المفرش دائري فهنعرف قطره هيبقى قد ايه، وزن الخيط، كل تفاصيله بنعرفها. وطبعا الابره قلتها لكم، والخيط رفيع، فالتفاصيل كلها بتعرفيها معايا في الفيديوهات باذن الله. نبدا ب 16 غرزه سلسله: 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16. بطلع كده وبقفل الخيط. تمام. باجي الخيط الناحية التانية، بجيبه الناحية دي علشان اداريه في الغرز اللي طالعة. تمام. بطلع 1، 2، 3، باخد الخيط وبدخل في الفراغ وبعمل عمود بلفة كده 2. تمام. بعمل 32 غرزة عمود. تمام كده 3، كده 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. تمام. هعمل 20 اللي فاضلين بره الكادر عشان ما اطولش عليكم، وهرجع تاني عشان نشوف الغرزة عاملة ازاي. اشتغلت 32 غرزة عمود بلفة، وباجي هنا في السلسلة التالتة من العمود الاولاني، طبعا بفصله كده علشان اتأكد ان هو العمود الاولاني، وباجي في السلسلة التالتة منه باجي اعمل منزلقة. تمام. بعد كده بطلع 1، 2، 3، تلات سلاسل العمود، وبعدين 2 تاني زيادة، باخد الخيط بنركز كده مع الغرز، بسيب غرزة وبعمل في الغرزة التانية عمود. تمام. يعني بعمل 16 عمود، لان 16 و16 32، فانا بعمل 16 عمود، بعمل 2 سلسلة وباجي اسيب غرزة وبعمل في الغرزة التانية. تمام. 2 سلسلة، بسيب خيط غرزة، باجي في الغرزة التانية بعمل عمود بلفة، 2 سلسلة، بسيب عمود واعمل العمود التاني. تمام. هعمل 16 عمود بلفة وهرجع لكم تاني. كده خلصت انا الغرز بتاعتي. ادي 1 اهي، عدها معاكم: 1، 2، 3، 4، 5،
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. باجي هنا وبقفل في الغرزة التالتة بمنزلقة 1 2 3. تمام. ده الدور، أول دور 16، تاني دور 32، بعد كده 16. الدور 1 2 3 طبعا بالغرزة الأولانية. باجي أعمل 1 2 3 وباجي أشتغل هنا في الغرز دي عمود جوه هنا، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود في السلسلتين. تمام. وبعد كده باخد هنا في العمود ده بعمل عمود، يبقى أنا كده عملت 6 عمود بلفة. بعمل 2 سلسلة وباجي أسيب الفراغ ده واجي في العمود اللي وراه بعمل عمود، وفي الفراغ هنا بعمل 4 عمود بلفة، 2 3 4. وبعدين بعمل فوق العمود عمود. تمام. بعدين 2 سلسلة، بسيب فراغ وادخل هنا وبعمل عمود، وفي الفراغ اللي وراه بعمل 4 عمود بلفة، 2 3 4. وفوق العمود بعمل عمود. بمشي بالترتيب ده لغاية لما اخلص كل السطر بتاعي وبرجع لكم تاني. انا خلصت كده السطر بتاعي. ببدأ بعد كده باجي في الاخر هنا وبعمل بعد 2 سلسلة بعمل منزلقة في السلسلة التالتة هنا، وبعدين بطلع 1 2 3. ونخلي بالنا من الخطوة بتاعتنا من السطر دلوقتي. السطر الاولاني قلنا 16 وبعد كده السطر التاني 32، يبقى كده السطر التاني. السطر اللي وراه 16 عمود بينهم 2 سلسلة، ده التالت. وده الرابع. بنزود بنعمل عمود فوق كل عمود وفي النص 4 يبقوا 6، 2 سلسلة 6. السطر 1 2 3 4. السطر الخامس بنيجي هنا ندخل في نفس المكان وبنعمل عمود بلفة تاني. تمام. وبعدين فوق كل عمود بدخل اعمل عمود كده 3، كده 4، كده 5، كده 6. والعمود الاخراني بزود برضو عمود زيادة 7 8. يبقى انا بزود بعمل 8 عمود فوق ال6 هنا بعمل 8. ازاي بعمل زيادة فوق جوه العمود الاولاني؟ بعمل عمود زيادة هنا وعمود زيادة في الاخر، بيبقى عندي 8. 2 سلسلة والغرزة اللي وراها برضو بعمل عمود واروح مزودة عمود تاني في نفس المكان. تمام. يبقى كده 2 هنا 3 4 5 6 7 8. بمشي بالشكل ده 2 سلسلة 8 لغاية الاخر. تمام. وطبعا الزيادة بتبقى في اول عمود واخر عمود. هكمل انا وبرجع لكم تاني. خلصنا السطر بتاعنا وهنقفل السطر بمنزلقة طبعا 1 2 3 بالشكل ده. بطلع 1 2 3 والسطر السادس، وبنفس المكان هنا بعمل عمود زيادة، وفوق كل عمود بطلع اعمل عمود بلفة كده 3، كده 4، كده 5 6 7 8 9. بعمل 1 زيادة يبقى 10. تمام. 2 سلسلة وباجي هنا بعمل برضو العمود واعمل 1 تاني زيادة فوق كل عمود بعمل عمود بلفة كده 3 4 5 6 7 8 9. 1 تاني يبقى 10. تمام. يبقى بالشكل ده 2 سلسلة 10 عمود بلفة.
هكمل السطر. وصلنا كده لاخر السطر السادس، وهنطلع السطر السابع. وبنبدأ هي السلاسل بتبقى اول سطر، وبعد كده 2 3 4 5 6. بطلع السطر السابع، باجي هنا في التالت وبعمل في التالتة الغرزة التالتة، بطلع 1 2 3، وباجي هنا وبشتغل برضو عمود بلفة، وفوق كل عمود بنطلع بنعمل عمود. تمام كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وهزود واحدة هنا يبقى 12. تمام 2 سلسلة، وبرضو بمشي بنفس الخطوات. اول عمود بزود 2 عمود، وبعد كده فوق كل عمود بعمل عمود. كده 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام بمشي لغاية اخر السطر بالخطوة دي. خلصنا الدور السابع وهندخل في الدور الثامن. تمام وهقول لكم دلوقتي الزيادة، اشد شوية علشان الغرزة. بطلع برضو 1 2 3، وبدخل هنا اول غرزة اول عمود وبعمل زيادة عمود، وبعدين العمود التاني بدخل فيه وعمل فوق العمود عمود. كده 3 كده 4 كده 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 عمود و2 سلسلة، وباجي هنا اهي بعمل عمود عمود تاني. تمام وباجي هنا بعمل 3 4 5، بكمل انا وبمشي بنفس الترتيب، بزود هنا واحد زيادة وهنا واحد زيادة. تمام الزيادة انا بعمل واحد هنا من اول هنا 1 2 3 4، فهعمل كمان دورين للزيادة ديت، وهنشوف مع بعض خطوة بخطوة برضو. كده الدور الثامن وهقفل بمنزلقة طبعا. تمام وفي الزيادة هو المفروض بنطلع بزيادات 6، فانا هنا زيادة 1 2 3 4، الدور ده الخامس في الزيادة. تمام بدخل هنا وبعمل عمود، وباجي هنا بعمل عمود تاني، بدخل على كل عمود بعمل عمود. تمام كل عمود كده بعمل عمود، بخلص العواميد لغاية الاخر عشان ما اطولش عليكم. العمود الاخراني بزود فيه زي ما احنا عارفين لغاية دلوقتي احنا بنزود، فبنزود العمود الاخراني بدخل فيه واعمل عمود تاني 2 سلسلة، وباجي هنا اعمل 2 عمود برضو زيادة، وفوق كل عمود بعمل عمود، وبكمل لغاية برضو الاخر، وبكمل كل الخطوات بالشكل ده. يبقى انا بعمل 1 2 3 4 5 الخطوة التانية ديت. كده خلصنا الصف بتاعنا وهنبدأ في الصف الجديد. عملت في الزيادات من اول هنا الزيادة من اول الصف التاني ده، دي الصف الاولاني، وبعد كده الصف اللي وراه. فبنبدأ بالزيادة هنا وبطلع 1 2 3 4 5. في الصف السادس هنيجي نزود السلاسل 2 سلسلة، وبعدين بدخل اعمل منزلقة، وبعدين بطلع 1 2 3. في الصف السادس برضو انا اللي هو في التزايد بزود في الصف ده،
وبطلع فوق كل عمود بعمل عمود. تمام، فوق كل عمود عمود. بكمل بس للاخر عشان مطولش. هنا اهو زودنا زي ما انتوا شايفين 2 هنا في الاخر و2 هنا في الاول اهو. تمام، زي ما نطلع كل مرة. طبعا الزيادات اللي انتوا شايفينها دي عادي، احنا بعد كده هننقص فهتبقى طبيعي. بنيجي هنا بنزود سلسلة 2 3 سلسلة، وباجي برضو بدخل هنا وبعمل العمود، ازود كمان عمود، وبطلع فوق كل عمود بعمل عمود. يبقى الزيادة اللي بنعملها كل سطر هي وفي السطر اللي هو السادس من الزيارات من الزيادات، يعني المنطقة دي أنا بزود من أول هنا، بعمل 1 2 3 4 5 6. في السطر السادس ده بعمل 3 سلسلة، هنا 2 في كل مرة 2 وهنا 3. نخلي بالنا. ودي هتبقى السطر بتاعنا هنمشي بيه لغاية الآخر. بنعمل العواميد في كل عمود عمود بالشكل ده، كل عمود عمود. وزي ما قلت لكم الزيادات هتبقى ده اخر سطر للزيادة. بعد كده هنعمل التنقيص وهنعمل رسمة بتاعت بين الوحدات اللي هي الهندسية دي، بنعمل الرسمة بتاعتنا. تمام، باجي اخر غرزة عمود بزود فيها كمان عمود، وبعدين 3 سلاسل 1 2 3، وبدخل هنا برضو في كل وحدة من الوحدات بتاعتي الهندسية دي بعمل 2 عمود في الاول، وفوق كل عمود عمود زي ما عملنا، وفي الاخر 2 عمود. تمام اهي بالشكل ده. تمام، هكمل لغاية الاخر. احنا كده وصلنا لاخر السطر بتاعنا، وهنكتفي بالجزء دوت من الفيديو. 1 2 3 هنعمل منزلقة، وهنكمل بإذن الله في الجزء التاني. وعشان أوريكم شكل المفرش هنزل لكم صورته على الفيديو عشان ما تنسوش شكله، واحنا بنكمل مع بعض. هشوفكم بخير وإلى اللقاء، مع تحياتي جيهان الأنصاري.